الوغ اول حاجه كيسولوني عليها بزاف ديال الناس انه انا وياك كنتشابهوا وبزاف ديال الناس كيتحاب لهم باللي وي ار ريليتد somehow ياك. سي فري وديجا غير لا ديرنيير فوا كنت في واحد التورناج لا سيمين ديرنيير وطرح لي هاد لا كيسيون ديال واش كيقولوا لكم الناس بلا نتايا وعبد الرحمن كتشافوا. وماشي اول مره، ديجا في انستغرام بزاف ديال الناس كيسحب لهم اوني لا ميم بيرسون لو ميم كونت. جو سي با واش وقع لك انت هاد البلان. وي وقع لي كيوصلوني دي ميساج في الانستغرام كيقول لي راه شفتك كنت رميتي شي حاجه على لي كارير وعلى لي سي في تنقول لي تبع هذا الكونت هذا ماشي انا. ايوا الحمد لله كاين تشابه حتى في لي دومين انسي دو سويت. انت التوجيه ديال الدراسه وجو بونس انا التوجيه ديال الكارير. اكزاكتومون الوغ اول حاجه بزاف ديال الناس مازال ما كيعرفوش شكون علي. كنهضر انا بالضبط لودونس ديال التوجيه. جو بونس ديال الفرصه باش ان شاء الله دير واحد الانتروداكسيون بالخف تقول لنا شكون انت واش اللي خلاك تكون دابا اكسبير وكونسلتون في لي كارير. شكرا بزاف. دونك علي الحارتي دوريجين وجده، قريت كبرت في وجده، قريت في لو ان سي جي، و ابخي واحد العام ونص تقريبا ديال التجربه المهنيه في وجده طلعت لكازا تما باش بدات ليكسبيريونس في الكارير كونسالتين، حيت دوبوي توجور كنحاول انني نبارطاجي دي زانفورماسيون مع الناس او ميم طون حتى انا كنستافد من داك لو بارطاج. دونك خدمت فريمون مع بزاف ديال لي جون و اكطويلمون جو ترافاي اوسي سور دوطر بروجي اللي كامل عندهم علاقه بالإدوكاسيون الكونسلتينغ والكوتشينغ. تري بيان. دابا ندوزو لي كيسيون اللي عندنا. كنا درنا دي كيسيون درنا بول سور انستغرام وخلينا الناس انهم يسولوك اي سؤال عنده علاقه بلي كارير بلي سي في، شنو هما البيست براكتيسز اللي بغيتو تفعلوا شي خدمه ايتترا. وسولنا الناس بزاف ديال الاسئله ومنهم شي اسئله كيتعاودوا. غنبدا باول سؤال اللي هو شنو هو بالنسبه ليك المشكل اللي كيعانيو منه لي جون اللي كيبغيو يلاه يتلونساو في لي كارير ديالهم. اوكي جو بونس غادي نحاول نلخص المشكل في كلمه واحده ونعاود نشرحها باغ لا سويت، واللي هي سوشيال ايفيدنس. جو بونس انه الناس كيكونوا فريمون في واحد المرحله ديال لانسيرتيتود، ما عارفينش راسهم شنو غادي يديروا في قرايتهم، شنو غادي يديروا في الخدمه ديالهم انسي دو سويت. وهذا واحد لو سونتيمون اللي كيخليهم يكونوا خايفين. دونك بور سو سونتير اون سيكوريتي كيشوفوا الناس اللي دايرين بهم شنو دايرين. دونك قبل ما كيشوف هو ويشوف راسه هو شنو بغى، باسكو سي اسي ديفيسيل انك تعرف راسك. واخا هذا سي ان تيرم اللي كيجينا ان بو بانال، مي سا برون بوكو دو ريفليكسيون بوكو ديفور. دونك باش الواحد كيهرب من هاد ليفور هذا كيمشي يشوف الناس اللي حدا شنو كيديروا، شنو كيقولوا له الوالدين ديالو، شنو كيقول له الصديق ديالو، شنو هو بالنسبه ليه لي ميتيي اللي كيقرا في انترنت بالله راهم غادي يوصلوه انسي دو سويت. وصافي il prend le choix sur la base de ce qu'il observe في العالم الخارجي ديالو. ساشون كو نورمالمون خصك تشوف شنو كاين لداخل في الاول، تشوف انت شنو هو لو طالون ديالك، شنو كيعجبك شنو ما كيعجبكش. وهنا باش ما نطيحوش في واحد المغالطه، انا ما كنقولش بلا خصك دير غير داكشي اللي كيعجبك، سورتو في الاول تقدر دير حتى داكشي اللي ما كيعجبكش، ولكن اتليست تكون عندك واحد لا فيزيون فين انت واصل، باسكو داكشي اللي كيعطيك دو رايت موتيفيشن باش انك تكمل. وجو بونس انت غادي تحس بهذا لو بوين اكثر مني، باسكو هاد لا ديموتيفاسيون كتبدا ملي كيكون واحد في القرايه شي مره كيخرج كاع من لونيفرسيتي ولا ما كيكملش داكشي اللي كيقرا. هاد نيت هاد الباترن هذا كنت لاحظته بزاف ملي كنت نقرا في الجامعه، ولاحظته في جوج المراحل. المرحله الاولى انني كنت رئيس الجاليه المغربيه مده عامين، واش بزاف ديال الطلبه المغاربه كيختاروا شعاب اللي من بعد عامين 3 سنين كيعاودوا يبدلوهم. كتلقاه يعني هو تبارك الله اكسيلون جايب نقاط واعرين، كتلقاه مشى للانجينيوري حيت غالبا والديه بغاو يكون انجينيور، ولا دار الميديسين ولا دار الفارماسي. غالبا داكشي التراديسيونيل اللي حنا عارفين هو اللي كيخلص الفلوس، وعلما انه دابا كلشي تبدل. وكتلقى وصل العام الثاني عام الثالث وبدل يعني كومبليتمون. كتلقاه من الانجينيوري يقلب للبيزنس مثلا. وعندنا بزاف ديال الناس اللي داروا بحال هكا وشفتهم انا قدام عينيا، وانا عاونتهم يديروا ترانسفير من ديبارتمون لديبارتمون كرئيس الجاليه المغربيه، وقفت معاهم في لي بروسيدور. المره الثانيه اللي كنت شفت شي حاجه بحال هذه كنت شفتها في الطلاب العرب. يعني اي واحد جاي من سوريا من الاردن من العراق، عرفتي عندهم واحد الثقافه عاوتاني خيب من الثقافه اللي عندنا في المغرب صراحه. ما يمكنش تلقى شي تا مصر، ما يمكنش تلقى شي واحد جاي من هاد الدول هادو 90% فيهم مهندس. وي يعني باش مهندس اكزاكتومون خاص ضروري يكون مهندس. فكاين واحد الضغط عائلي خيالي. مازال انا كيبان لي يعني في المغرب داك الضغط قليل واحد شويه. يعني كاين واحد شويه النقاش بين لي بارون وولادهم، تما كاين داك الباترياركي فهمتي بواحد الطريقه قاسحه بزاف. يعني الا ما طلعتيش مهندس فانت عار على العائله ديالك وعار على داك لونتوراج ديالك.
وباش نربطوا هذا لو بوين اوسي بلاكاي اونكور اون فوا، دونك انت ملي كتختار واحد الحاجه اللي هي عارفه تقدر تعطي فيها اوتوماتيكمون tu as plus de chance انك تاكسيلي في لاكارير ديالك باغ لا سويت. دونك كاين واحد التداخل ما بين هاد لي دو. اكزاكتومون. حتى بالنسبه للقضيه اللي قلتي ديال ماشي ديما كتنصح الناس يديروا داكشي اللي بغاو، حيت غيجيو لحظات فين خصهم يديروا شي حوايج ما كيبغيوهمش بزز منهم. انا هاد المساله هادي كنتفق معها تماما. وملي كدير داكشي اللي ما كتبغيش اللي كتعرف داكشي اللي كتبغي. وكاين واحد لو كونسيبت اللي جو بونس تكون تعرفوا زاهد اللي هو البيربس اونين، وكنصح الناس انهم يديروا دي ريشيرش دون سو سونس باسكو فيه بزاف ديال الهضره، ولكن فريمون غادي يخليك انك تعرف راسك احسن. وهذا الشيء اللي خص الواحد يدير الا بغى اول ايطاب باش انه ينجح في لاكارير ديالو. تري بيان. دزنا من هاد اول ايطاب، نفترضوا باللي هاد ليتيديون هذا ديجا عرف راسو، دوز وقت مع راسو بزاف. ما كنعنيو بانه يدوز وقت مع راسو ماشي انه ندوزو في التليفون ولا في اليوتيوب ولا شي حاجه، ما يريح بينه وبين راسو، ما هز لا تليفون ولا حتى شي حاجه، وحاول يكتشف راسو شكون هو، شنو باغي يدير. واحد الورقه وستيلو يحط فيها الجولز ديالو، الاهداف ديالو، يحط شنو هما الحوايج اللي باغي يخدم عليهم، شنو هما نقاط الضعف اللي عنده خصو يخدم عليهم، شنو هما نقاط القوه ايتترا. جو بونس انهم غير لو فيت انهم يجلسوا ويديروا زعما دي ريشيرش بينهم بين راسهم، خصهم اوسي يمشيو للتيران، خصهم انهم يبراتيكيو داكشي، باسكو داك لي زيشيك اللي كيدوزو منهم داك لو روتور ديكسبيريونس هو اللي كيخلي الواحد يعرف راسو اكثر. وي بطبيعه الحال. وهذا الشيء يعني سبيكين اوف لي زيشيك، شنو هما اكثر 3 ديال الاغراض اللي كتشوفهم كيتعاودوا في لي سي في من خلال التجربه ديالك مع جو بونس دابا نقولوا مئات ديال الاشخاص اللي خدمتي معاهم؟ الحمد لله. وتبارك الله عليك زعما في هذه المساله هذه. شنو هما الاغراض اللي كيبان لك كيتعاودوا عند الناس اللي كيدفعوا لي سي في ديالهم؟ جو بونس هذه المساله هذه كيسولوها بزاف ديال الناس. لي ترو زيرور اوكي. غادي نبدي بواحد الخطا اللي هو فريمون شائع بزاف، واللي جو بونس لا ماجوريتي ديال الناس كيطيحوا فيه، باسكو حنايا كوم بشر حنا معكازين. دونك كتلقى الناس مثلا كيمشيو كيتيليشارجيو سور جوجل دي تمبليت ديال دي سيف. دوك لي تمبليت كيكونوا فريمون زوينين بزاف وكيحاولوا يسهلوا الخدمه على الناس، مي مالوغوزمون دوك لي تمبليت فيهم شي حوايج اللي ما خصهمش يبقاو. باغ اكزومبل دوك لي غرافيك ولا مثلا دوك لي بوين، كتلقى مثلا اون بيرسون دايره فرونسي ولا في لي لونغ دايره 5 ديال النقاط 4 عامرين وحده خاويه. دونك زعما راه انا جو سي با 90% فرونسي ولا موليير 100% وانا 90%. دونك فريمون ما كاينش واحد المعيار، ما كاينش واحد ليشيل اللي كتخلي لو ريكروتور يفهم شنو قصد داك لو كانديدا من داكشي اللي قال. ولا مثلا حتى في لي كومبيتونس كتلقى اون بيرسون داير جو سي با جافا كوم اون كومبيتونس تكنيك وداير 20%، اون اوتر كومبيتونس 80%. نورمالمون لو سي في لي كومبيتونس اللي كديرهم سوا تكنيك سوا بيرسونيل خصهم يكونوا دي كومبيتونس اللي انت كتميتريزيهم. فوالا دونك هاد لي غراف خصهم يداروا. كاين واحد لو جارغون اللي هو كوديفي، يعني واحد الكلمات اللي كيستعملوا كيعرفوهم كاع لي ريكروتور. مثلا بالنسبه لي لونغ، الا كنتي كتقن واحد لا لونغ كتقول بلا تو كورون، الا كنتي مثلا ما كتقنش اون لونغ كتقول بلا نوسيون دو باز ولا انترميديير. وي هادشي كيديني ليغور الثانيه، واللي هي لو فيت انه الناس ما كيمونسونيوش في لي سي في ديالهم لي كومبيتونس بيرسونيل. كتلقاهم مثلا كيهضروا غير على لي كومبيتونس تكنيك، مثلا شنو هما لي بروغرام اللي كيعرفوا يخدموهم، مثلا جو سي با شنو تعلموا في لا كلاس انسي دو سويت، ولا شنو تعلموا في لي ستاج. ساشون كو كاينين دي كومبيتونس بيرسونيل اللي دابا يا دي ستاتيستيك اللي كيشيروا انه اكثر من 67% ديال لي ريكروتور il préfère في لو بروسيسوس دو ريكروتمون انه اون بيرسون تكون عندها بلوس زعما دو فورس في لي كومبيتونس بيرسونيل ديالها كو في لي كومبيتونس تكنيك. باسكو لي كومبيتونس تكنيك il change ولا بيرسون كتقدر تتعلم، مي لي كومبيتونس بيرسونيل سي فريمون لا باز، والواحد خصو يمونسونيها في لو سي في ديالو ويحاول انه يديفلوبيهم في لو كورسوس ديالو. الغلط الثالث جو بونس هو اللي عنده علاقه بلا لونغور ديال لو سي في. كنلقاو بزاف ديال لي كانديدا اللي كيكون مثلا مازال كيقرا كيقلب على ستاج، ولا كيكون باغ اكزومبل ديجا عاد خدا لو ديبلوم ديالو يا اون اني و دو، كنلقى داير 4 ديال لي باج في لو سي في. نورمالمون لو سي في بور دي بيرسون اللي عاد تخرجوا عندهم 2 3 ans ديكسبيريونس خص يكون عندهم ان سي في فيه اون باج. في اون باج وإلا كنتي نتايا عندك بزاف ديال لي زيكسبيريونس خليهم هضر عليهم في لونتروتيان، وإلا كان عندك دي بروجي تقدر ديرهم في دي دوكيومون انيكس، ديرهم في دي دوكيومون انيكس، يكون عندك ان بورتفوي، يكون عندك ان سيت ويب، يكون عندك لينكدين، وكتافيكتي داك الشيء في لا كانديداتور ديالك. دونك جو بونس هادو هما الثلاثه ديال الاخطاء الشائعه اللي كنلاحظ انا. تري بيان هادشي انا شخصيا لاحظته. عندنا حنا في توجيه لا في البيرو ديال مراكش ولا كازا ولا الرباط، ضروري ما كيجي شي واحد كتلقاه داير فوتوكوبي لي سي في ديالو بزاف وكتلقاه كيوزعهم على بزاف ديال الشركات. واخر مره وقعت هذه المساله وقعت مع جوج البنات، جاو جوج صحابات وحطوا بجوج من دي سي في ديالهم.
وهم خارجين هضرت مع الدري اللي معنا في المكتب حمزه كان في الريسبسيون قلت ليه شكون قال لي راه واحد جوج بنات جاو حطوا السي في قلت له عيط عليهم مشات تبعهم هكا في الدروج وعيط عليهم دخلوا عندي وانا نقول لهم اجي نقرا السي في ديالكم قلت لهم ماشي ما بدلتوا فيه حتى شي مجهود دابا حيت هادو كيرجعوا في الاخر النهار وكيقولوا حنا راه مشينا قلبنا خدمه وما لقينا والو فهمتي ومن جيت في السي في ديالهم فريمون داكشي كوبي كولي قلت لهم شنو كنديروا حنا زعما حنا كشركه اللي دفعوا شي سي في قال لك ما عرفتش داك اللي تا ما عرفتش قلت لك كيفاش انت بغيتي تدفعوا على الخدمه انت ما عارفه حتى شنو غيكون فيها شكون هما الناس اللي فيها ونعطى واحد النصيحه اللي بسيطه المهم انا ماشي اكسبير في المساله ديال الكونسلتين ما كنخدم الكومن سنس كنخدم يعني واحد شويه ديال المنطق قلت اول حاجه خصك ديرها قبل ما تدفع شي خدمه على الاقل خلي على ديك الشركه وشكون شنو هما لي برينسيپ ديالهم لي فالور لا ميسيون لا فيزيون شكون هما لي فونداتور ايتترا حاجه اخرى حاول ما تحط السي في وتمشي حيت الا جيت تفكر بعقلك كاين 100 واحد كيدير بحالك حاول تقلبي على لما تعطي السي في ولا حاول تلقى شي واحد في هذاك الاورغانيزم ولا ديك الشركه اللي تقدري ديري معاه واحد العلاقات تعرفي شكون هو تقول لي عافاك واش ممكن نسولك اسئله وتبقى معاه كونتاكت وفي الاخر هادو تخيل نصائح علي جاوني هكاك واش عبد الرحمن انت بعدا راك خديتي الوقت وهضرتي مع هاد لي جون وي راه ان ريكروتور ما كيدوش جينيرالمون اكثر من 30 سكوند باش انه يقرا ان سي في ولا يسكاني الشركات الكبار كيوصلوا باغ اكزومبل دي ميليو دو كانديداتور الا قبلت شي 1000 ضربتيها في 30 سكوند غتعطيك 8 سوايع ونص واش انت كتظن بانه ان ريكروتور بلا شارج طرافاي كامله اللي عنده غادي يفوت 8 سوايع ونص هو كيقرا كونتينيو في دي سي اون موين كيفوتوا 6 سكوند وكيكون كيقلب على شنو هما لي ريزون اللي غادي يخليوه يليميني لو كانديدا دون ان بروميير طون ماشي انه ياكسبتيه واو فهمتي باش كيشور ليستي وعاد باغ لا سويت كيدوز كيقرا كيعطي ديك 30 سكوند ما في الاول راه سي ليترالمون واحد 6 7 سكوند وهذا الشيء تقدر تقلب دي ستاتيستيك غادي تلقى هذا الشيء كاين دونك خص فريمون يدار ان ايفور باش انه يكون داكشي سامبل اللي قلنا صفحه واحده وانه يكون كيريسبكتي واحد لي نورم سي تري تري امبورطون هادشي هذا فريمون رائع بزاف وصراحه استفدت بزاف من هذه النقطه ديال بالضبط اللي قلتيها حيت خصوصا المساله اللي قلتي ديال كيقلبوا على كيفاش يقصيك وماشي على الحوايج اللي غيعجبوا زعما شي حاجه رائعه بزاف وكنقولوا الناس استافدوا من هذه النصائح اللي عطيتي هاد لي 3 زيرو زائد عليهم المساله اللي هضرت عليها انا من خلال التجربه ديالتي الخاصه ها هو السي في مزيان كلشي هو هذاك دزتي الانترفيو شنو هما النصائح اللي تقدر تعطي الناس في الانترفيو ولا شنو هما الاغراض اللي خصهم يتجنبوهم في الانترفيو ولا كيفاش يوجد راسو للانترفيو ديجا جو بونس انت هضرتي على واحد لو بوين قلتي ملي جاو عندك دوك لي دو جون قلتي لهم واش درتو لي ريشيرش على لونتربريز واش عارفين شنو هي لونتربريز هذه جو بونس هي اهم ايطاب الواحد خصو يديرها في البروسيسوس قبل ما يمشي لونتروتيان سي كو خصو يقلب على ديك لونتربريز باسكو جوج ديال الناس عندهم لي ميم اكسبيريونس مشاو لو ميم انتروتيان il a une personne il a adapté les réponses ديالها على حسب شنو l'entreprise باغيه il a automatiquement plus de chance انه يفوت في داك l'entretien ويدوز une prochaine étape ويدوز مثلا l'entretien technique ainsi de suite parce que la première étape c'est l'entretien RH في l'entretien RH كنهتموا بلي موتيفاسيون ديالك باش كتعرف l'entreprise واش you are a good fit يعني واش انت تصلح انك تخدم معنا ولا لا وما يمكنش انت تبين لو ريكروتور بلا انت قاد تخدم في ديك l'entreprise وانت ما كتعرفش اصلا شكون هي ديك l'entreprise تماما فوالا دونك جو بونس هذا هو اول كونساي ديري حاجه واحده اخرى اللي هي في الاخر ديال لونتروتيان هضرنا على قبل لونتروتيان دابا نهضروا على مور لا فان بوتيتر ديال لونتروتيان جينيرالمون لي ريكروتور il pose la question كيقول له كانديدا كيقول له فلان واش عندك شي كيستيون واش بغيتي تسولني ولا ماجوريتي ديال لي كانديدا باغي في الساعه يخرج يمشي يفوت شي انتروتيان واحد اخر ولا مزروب كيقولوا نو صافي هنا سي بحال لي لو ريكروتور يعطيك بينالتي وانت ما ماركيتيش علاش parce que le recruteur mais qui dit est-ce que vous avez une question il est en train de tester la motivation ديالك واش vraiment باغي داك البوست وانت tu pourrais prendre هاد l'opportunité pour affirmer ديك la motivation ديالك وما تجي تسولو شنو غيكون الصالير وانت اصلا مازال ما عندكش حتى اون ريبونس بوزيتيف ولا واش ندخلوا 8 ولا ندخلوا 9 ولا خصك تسولو دي كيسيون encore une fois qui ont une relation avec l'entreprise باش تبينوا بلي انت انتريسي بار l'entreprise نعطي مثال تقدر تقول ليه مثلا شنو كيعجبك في لونتربريز واش تقدر تبارطاجي معايا شنو كيعجبك في لونتربريز شنو كيعجبك في الخدمه ديالك انا تماما فاش انا تحت في هذه السيتوياسيون انا عمري ما دفعت شي سي في ديالي ولا شي حاجه عمري ما جربت ندفع شي خدمه مي كنقول اول حاجه نديرها حيت انا عارف هذاك الشخص براسو اللي غيريكروتيني راه براسو خدام في ديك الشركه يعني براسو حتى هو تريكروتا حيت دابا كاين الناس كتصحاب لهم بلي كاين شي واحد هو مول الشيء فهمتي في اغلبيه الاحيان غالبا هذاك براسو تريكروتا انا نقول ليه نسولك بكل صراحه يعني من النهار اللي دخلتي الشركه شنو هما الحوايج اللي استفدتي وكي كيجيك لونفيرونمون ايتترا وكاينين فريمون بزاف ديال لي كيسيون اللي كنهضروا عليهم حتى في الكونسلتينغ اللي كيعاونوا لو كانديدا انه يديماركا بارابور لدوطر كانديدا واللي كيخليو يلعب على لا بسيكولوجي ديال لو ريكروتور باش كيبان بانه راه
ا جود فيت بلا كيصلح لديك لونتربريز. نحاولوا ندخلوا باغ لا سويت في لي ديتاي. اكزاكتومون. دابا ندوزو لواحد السؤال اخر اللي طابو واحد شويه، اللي هو المساله ديال البيستون. ملي كنهضروا على انك غتدفع لشركات خاصه، اما البيبليك حنا عارفين بلي راه كاينين دي كونكور ايتترا، مي نهضروا على بغيت تدفع لشركات خاصه، المساله ديال البيستون واش انت مع او ضد؟ هذا واحد السؤال اللي كيتطرح بزاف جو بونس انا بيرسونيلمون كنظن بانه لو بيستون هو احسن طريقه باش تلقى خدمه في المغرب، وانا جو ريكوموند البيستون. كان اجوت انا حتى خارج المغرب وحتى ولكن غير باش هادشي ما يكونش ميسليدين، باش الناس يفهموا اكزاكتومون شنو كنقصد. لو بيستون ديجا الا كتبتي بيستون في جوجل غادي يخرج لك بلا سي لو فيت دافوار ان افونتاج زعما كومباري الناس واحد اخرين. هذاك لافونتاج حنا في المغرب كيسحبنا بلا داك لافونتاج دائما كيجي من باك صاحبي، ساشون كو داك لافونتاج يقدر يجي انت خدمتي لها. انت درتي واحد البيرسونال براندين ديالك، انت حاولتي انك تعرف على ناس، انت مشيتي لدي زيفينمون. باغ اكزومبل انا في انستغرام خدمت على البيرسونال براندين ديالي، وهادشي اللي خلى انه انا دابا من كازا انت من مراكش اللي حنا كنصوروا في الرباط. دونك اون كري دي كونيكسيون. انت من وجده، انا من وجده، ولكن دابا انا اصلا في كازا. دونك اون ميم طون باغ اكزومبل انايا الخدامي كاع اللي خدمت فيهم ماتنون سي لا 4 اكسبيريونس بروفيسيونيل كاملين جي با بوستولي هكا، كنت ريكوموندي ات بوستوليت. علاش؟ باسكو كنت كنعرف واحد الناس عرفت عليهم في دي زيفينمون، شفتهم دي اسوسياسيون، شفتهم دي اورغانيزاسيون، شافوا الخدمه ديالي عجبهم داكشي اللي كندير، و ils m'ont recommandé لدي بوست بلا ما انا اصلا نعرف. تصنعوا لي قالوا لي شوف فلان صيفط السي في ديالك لفلان راه غادي يعيط لك ان انتروتيان، ومشيت ودوزت لونتروتيان مع دوطر كونديد. يعني لوبورتونيتي سي توا كي كري لوبورتونيتي، وخصنا فريمون نبدلوا الراي ديالنا على البيستون. الناس كينساو على حاجه مهمه بزاف في هذه النقطه هذه ديال البيستون وديال الباك صاحبي. كينساو باللي راه ملي كتدفع لواحد الشركه راه اوكي راه بيرسون مورال هذيك ولكن هذيك الشركه راه ما خداماش راسها، راه فيها بنادم، ودوك بنادم عندهم تجارب شخصيه، دازوا من بزاف ديال التجارب، عندهم احاسيس، عندهم ناس في عائلاتهم حتى هما كيقلبوا عليهم توظفوا، يعني هما راه حاسين بك وعارفين انت بلي راك انت بنادم قدامهم. وهذا شنو كيعني انك انت براسك اللي كنتي في بلاصتهم راه غادي تنحاز انك تريكروتي شي واحد سمعتي به انه ولا قال لك واحد صاحبك بلي السيد هذا راه مزيان خدم معاه، وغتنحاز لشي شخص سمعتي به انه هو مزيان حيت ريكومونداه شي واحد ولا يعني بالريكومونداسيون كتجيك ساهله، كتمينيميزي الريسك، كتقول وحتى راه تقدر عاطفيا دير هذا لو شوا هذا انت كريكروتور عاطفيا انك يعني تخدم عندك واحد حيت سمعتي به ولا حيت ريكوموندا شي واحد، وماشي منطقيا. غالبا تقدر دير عاطفي، خلي عليه انك غتخدم شي واحد غير حيت ضغط عليك شي واحد اخر وحتى دار فيك مزيان. ما كنهضرش على النوع ديال الباك صاحبي اللي كتكون لينا ولا كتعطينا واحد النوع ديال موظفين اشباح، ولا ما كنهضرش على هذه. والواحد كيتنيجاتيفا وكيسحب له بانه البيستون كامل راه بحال حنا ما كنقولوش بانه ما كاينش البيستون بمفهوم نيجاتيف اللي معروف، كاين ولكن كاين اوسي شي حوايج اللي مزيانين اللي انت كتقدر تخدم عليهم. وبالنسبه للناس اللي كيقولوا المغرب فيه باك صاحبي وكذا، نهار اللي غتخرج من المغرب خصوصا غتمشي لدول الخليج وغتعرف مساله الواسطه غادي تعرف بلي راه فريمون عندنا خير كبير في هذه البلاد هذه، يعني لا مقارنه بداكشي اللي كاين تماك. مي هذا ما كيعنيش ان كيف ما قال علي ما كاينش التجارب الخايبه ديال البيستون. حتى انا شخصيا الاغلبيه ديال الناس اللي خدامين في توجيه اللي كنعتبرهم خدامين معايا ماشي خدامين عندي، هما ناس اللي عرفتهم من قريب او بعيد بلا ريكومونداهم شي واحد. ما كاينش شي واحد خارج من داك السيركل ديالي اللي عرفتو انا شخصيا ولا ريكوموندا شي واحد، حيت انا كيجيني غناخذ ريسك كبير ندخل شي واحد لافامي ديال توجيه وانا ما يعني ما ريكومونداش شي واحد بازي على الاخلاق ديالو ولا بازي على الورك ايثيكس ديالو ولا كيفاش كيخدم ولا انا ما خدمتش معاه شخصيا من قبل في شي بروجي ولا شي حاجه. وفريمون كاع لي سوسيتي اللي كنت كنهضر معاهم افون كيقولوا واحد الكلمه اللي فريمون كتقالات لي في دماغي، اللي هي حنا كنقلبوا على ولاد الناس. هكا كيقولوا ولاد الناس حيت علاش لي كومبيتونس تكنيك سا سابخون اصلا تمشي لواحد الخدمه غادي يعلموك كيدير داكشي كيكون مختلف على القرايه ديالك، ولكن باش انك تلقى ولد الناس هذا هو لو بلوز امبورطون، باسكو الشركات راه سي ان انفستيسمون. داك لو بروسيس دو ريكروتمون كياخذ لهم بزاف ديال الوقت، دونك باش يمينيميزيو لو كو يمينيميزيو حتى الوقت كيحاولوا من الاول يسيبليو باش كيسيبليو بلي ريكومونداسيون وبولاد الناس. هذا هو المفهوم ديال البيستون بطريقه بوزيتيف شويه الا بغينا نقول. دونك الواحد خصو يخدم على البيرسونال براندين ديالو باش يقدر انه يريكوموندا باغ لا سويت ويختصر على راسو الطريق. وواحد النصيحه في الجنب اللي عندها علاقه بهذه الكلمه ديال ولاد الناس اللي هي المصطلح ديال انتربرونور. يعني كاين انتربرونور وكاين انتربرونور واش واحد خدام في شركه ولكن خدام باهداف ديالو انه حتى هو يطلع ديك الشركه، يعني
بحال تقول نص مقاول في نفس الوقت خدام في الشركه وفي نفس الوقت خدام على البروجي بيرسونيل ديالو هو كشخص. وهاد المساله هذه مهمه بزاف حيت جو بونس كاين واحد الانرجي نيجاتيف كبيره يعني في لاسين ديال الخدمه وفي بزاف ديال الشركات. وهذا الشيء لاحظناه حتى حنا في ريكروتمون كتبغي تريكروتي شي واحد براني فكتلقاه كيف ما كيقولوا بالدارجه محربن، يعني معلم ديك القضيه حفر ليا نحفر ليك اتسيتيرا وداكشي كامل، وحتى كاع نفترضوا ما كانش فيه هادشي دا كامل مي كيخدم ما كيعطيش ديك 100% ديالو. حتى يقول لك هادشي انا اصلا خدام عند خونا وكان وهو كيربح على ظهري وفي الاخر هو كيخرج الطوموبيلات والديور وكذا وانا كيخلصني غير الفوتات في الاخر ديال الشهر. دابا هذا مي ما كيعطيش 100% ديالو كيغش راسو. هذه اولا. ثانيا هو شنو كيقول نهار اللي غندير انا ديالي ديك الساعات باش نحس براسي هو هذاك ملي غيدير ديالو يخدم عند الناس بحالو. اكزاكتومون. وهنا هاد الصدمه هو مازال ما فاهمهاش. يعني الكارما كون ذكي ومن الاول خدم على راسك وعطيت 100% ديالك سواء انت كتجازى على داكشي اللي كتجازى عليه دو ات فور يور سيلف. ديرها على قبل راسك انت هو الاول باش انت ما ترجع الليل وتنعس في المخده وتقول يا سلام انا عطيت 100% الحمد لله انا اسيوريت وما غشيتش وربي كيجازيك بالاسيت في البروجي ديالك. وثيق بيا الا خدمتي بهذه الطريقه وبهذه الانرجي هذه غتلاحظ باللي بزاف ديال البيبان غيتفتحوا ليك غترقى بالزربه علاش كتعطي 100% ديالك. فهاد الديده داير على جنب. باش نختموا السؤال الاخر اللي كيتعاود عندنا بزاف هو المساله ديال شنو النصيحه اللي انت من خلال التجربه ديالك تقدر تعطيها لي زيتيديون. وبطبيعه الحال عطيت انا يعني نصيحه من الجهه ديالي انا، يعني اي واحد مثلا كيقلب على خدمه ولا بغى يدير الكارير ديالو شنو هما النصائح اللي حنا نقدروا نعطيوه. ممكن غنبدا بك انت. جو بونس غادي نحاول نلخص هادشي في كلمه واحده واللي هي خص يكون عندك ان سيستم، ما خصش تكون واحد العشوائيه. غير لا ديرنيير فوا كان ندور في لينكدين ولقيت واحد السيد مبارطاجي واحد لانفورماسيون فريمون زوينه بزاف كيقول لك لوكين فور ا جوب، لو فات انك تقلب على خدمه هذه بحد ذاتها مهاره. دونك الواحد ملي مثلا يقلب ويقلب ويقلب وما يلقاش خصو ديجا يدوا سو ريميتر اون كيسيون انه راه كاين شي حاجه اللي ما كيديرها ماشي هي هذيك. وخصو يدير واحد لو سيستيم اللي هو يكون مزيان وواقف على دي باز صحاح. و ميم طون باش ما يتنيجاتيفاش ديك ليكسبيريونس ديال لي زيرور اللي كيطيح فيهم باش انه وما كيلقاش خدمه، هذاك بحد ذاته راه سي ان ابرونتيساج اللي غادي يخليه لا بروشين فوا يدير داك لا ريشيرش ديالو بطريقه احسن. اوكي هنا كنهضروا على جوب ريدينس سكيلز ولا جوب سيرش سكيلز. المهم الواحد خصو يقلب فيهم. دونك بالنسبه لي هذا لو سيستيم هضرنا ديجا في البودكاست. جو بونس راه اول كيستيون هضرنا على هذا لو بوين هذا ديال سيلف اويرنس ولا انت خصك تعرف راسك فين ماشي. هذه هي اول ايطاب الواحد خصو يخدم عليها. باغ لا سويت كندوزو للديسكفري شنو كاين في لو مارشي حيتاش كاين باي 2030 يعني من هنا ل 2030 غادي يكونوا تقريبا 60% ديال لي ميتي في العالم مازال ما كاينينش. دونك الواحد خصو يديفلوبي عنده ديك لا كومبيتونس ديال انه ديما يقلب على الجديد، ولكن قبل ما يشوف الجديد يشوف شنو عنده لداخل كيف ما قلنا في الاول. دونك لا بروميير ايتاب قلنا لا ديكوفيرت دو سوا. لا دوزيام ايتاب هي ليكسبلوراسيون ديال لا كارير لي كارير اللي كاينين. من بعد كيلقى الواحد راسو مثلا هو هنا وخصو يمشي لواحد البلاصه واحده اخرى. دونك هاد لو غاب اللي كيكون هو اللي خصو يخدم عليه في ديك لا بيريود ديال لا ريشيرش دومبلوا. ماشي يبقى جالس وكيقول ايوا انا ما لقيتش خدمه وكيبقى يعاود لا ميم شوز. ولا حتى لا كان كيتحرك ويدفع على سي في هذا ما كيعنيش انه كيقلب على خدمه ولا كيدفع مثلا لو ميم سي في اشاك فوا. راه انت حاول الا ما تقبلتيش دابا ديفلوبي لي كومبيتونس ديالك وابديتي دير لا ميزاجور لو سي في ديالك بدي كومبيتونس جداد وحاول تعمر ديك لاغا. دونك لا ترويزيام ايتاب هي دو رونفورسي لي كومبيتونس تكنيك اي اوسي بيرسونيل ديالهم لي دو. ولا ديرنيير ايتاب هي النيتوركين وهي البران اللي قلنا ديال البيستون بين براكيتس ديال خصك تمشي تعرف على ناس تحضر لدي فوروم. والحمد لله دابا راه رجعوا لي زيفينمون اون بريزونسييل وحتى قبل كانوا لي زيفينمون فيرتويال اللي الناس كيديروا فيهم بزاف ديال لي كونيكسيون. دونك جو بونس هذا هو لو سيستيم اللي نقدر نهضر عليه وهادو 4 ديال الخطوات اللي مهمين بزاف. هادشي اللي كاين. انا من خلال التجربه ديالتي المساله الاولى اللي هضرت عليها ديال انك تكتشف راسك ف فريمون مهمه بزاف حيت بلا بها ما تقدر دير حتى شي حاجه. بلا بها راك غادي في واحد لا ديريكسيون اللي ما غادي حتى شي ديريكسيون يعني ولا غادي في واحد لا ديريكسيون اللي انت ما عارفش شنو غادي توصلك. فهاد المساله هذه مهمه بزاف. وكيف ما قلت انا باش تكتشف راسك خصك دوز الوقت مع راسك بعيد على التليفون بعيد على التلفازه بعيد على نتفليكس بعيد على داكشي كامل وتجلس واحد نص ساعه في النهار ساعه سميها ميديتاسيون سميها اللي بغيتي ورقه وستيل وحدك وكتب شنو هما الاهداف ديالك كتب شنو هما نقاط الضعف ديالك ونقاط القوه شنو اللي خصك تخدم عليه شنو ما خصكش تخدم عليه شنو هما الحوايج اللي خصك تحيدهم
يعني النيجاتيف هابيتس شنو هما الحوايج اللي خصك تزيدهم. ففريمون هاد المساله هذه مهمه بزاف. وحتى المساله ديال النيتوركين حيت فريمون هو لخصتي كلشي اخويا علي. المساله ديال النيتوركين مهمه بزاف وكنشوفها حتى من ناحيه اخرى ديال المينتورين يعني الله يجزيك بخير اخويا ولا اختي كتدخل الانستغرام دخل وقلب على ناس وفولوينات بحالك وبحال بزاف ديال الناس المهم اللي زعما كيبارطاجيو دي زانفورماسيون زوينين واللي كيحاولوا يعاونوا. سير صيفط لي ميساج خويا بغيت نعرف فريمون كيفاش درتي ليها انت فهمتي. ولا سير لينكد ان وتقلب على شي واحد اللي داير داك الميتي اللي انت بغيتي توصل ليه وتصيفط ليه هو ميساج وقول لي بغيت نتلاقى بك والله لو وقعت لواحد الدري صاحبي اللي تقرا معايا في قبرص ورجع للمغرب وهي في لينكد ان نازل بحال لقى واحد خونا بوسطا واحد البوست شقلب عليه لقاه بلي هو كاين في لابوكس ديال كازابلانكا خدام تماك. وصيفط ليه ميساج قال لي ما كرهتش ندير عندكم شي ستاج. قال لي تجي نهار اثنين هكا ما قال لي لا سيفي الاول قال له تجي نهار اثنين قال لي واخا نجي جاوب بحال هكا ودار لي انترفيو درت مع الستاج السيد بلا كيتخص واحد 2 مليون 3 مليون شهر قسما بالله العظيم. وعاد بزيد على لي كوميسيون اس يعني دخل دار لي واحد الاونبوردين بروسيس جو بونس في شي 3 شهور ديال ليسي من بعد دخل اوتوماتيكمون بالسي دي اي ديالو بكل شيء. والدري ما فريمون ما تخيلهاش ميساج واحد يعني بعض المرات تقدر تكون تير one message away from واحد الجريت opportunity. هاد لو بوين هذا جو بونس انه كيوقع بزاف ديال الناس واوسي بالنسبه للناس اللي بغاو يغونفورسيو لي شانس ديالهم. الا انت مثلا مهتم باغ اكزومبل ديجيتال ماركتينغ باش انك تاتيري دوك الناس اللي خدامين في ديجيتال ماركتينغ قبل ما تصيفطهم بوتيتر ان ميساج حاول انت تبارطاجي لي زوبينيون ديالك على داك لو دومين. حاول تمشي وتخلي دي كومونتير في دي بوست ديال الناس اللي عندهم داك باغ اكزومبل داك التخصص اللي انت بغيتي. هادشي غادي يبني لك واحد الصوره في النيتورك باش تكون واحد لا ريسيبتيفيتي من عند دوك الناس. وبالنسبه لو بوين ديال سيلف اويرنس زعما باش نغونفورسي اونكور بلوس هاد النقطه هادي في لي سيونس دو كونسلتينغ اللي كنديروهم حصه الاسد يعني كنفوتوا واحد 2 زور تقريبا وحنايا كنخدموا غير على دي تيست دو بيرسوناليتي كنخدموا على ديك لا بيرسون شنو هما الكوغنيتيف فانكشنز ديالها وكيفاش كتفكر وكيفاش غادي تقدر تادابتي لو طالون ديالها مع شنو كاين في المارشي دو طرافاي. دونك سي فريمون تري امبورطون افوار ان سيستيم سي encore plus important. وي اكزاكتومون خويا علي تبارك الله عليك فريمون كانت هذه ايبيزود واعره وحنا كنصوروها قلنا خاصنا نديروا دي ايبيزود اكثر ان شاء الله وعلاش لا ان شاء الله. ما كرهناش حتى الناس يخليو في لي كومونتير الا بغاو بحال هاد لي زينيسياتيف باسكو انا تعلمت منك بزاف اليوم. شكرا بزاف لك السي عبد الرحمن سيتي ان بليزير والتيم ديال توجيه كامله ميرسي انورميمون. شكرا لكم. دونك فوالا هادشي اللي كاين. جو سي با الا كاينه اون اوتر كيسيون ولا نديرو بار لا سويت دوطر ايبيزود. وي اكزاكتومون يعني اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه يقدر يخليه ولا شي فكره ديال شي ايبيزود اخرى بغانا ولا شي موضوع بغانا نتطرقوا ليه ان شاء الله نتطرقوا ليه في لي ايبيزود الجايين خويا علي. تبارك الله عليك. ميرسي بوكو. شكرا بزاف.